بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غنبداو الحصص ديال لي ليميت. نبداو لي ليميت ديال لي بولينوم، ليميت سور لي بولينوم. On a 5 limites à calculer. ونعرفوا ان شاء الله بالتدريج كيفاش نحسبهم. لا كيسيون سي ديتيرميني لي ليميت سويفونت، نقدر نقولوا كذلك كالكولي لي ليميت سويفونت. اذا نبداو بالتمرين الاول. ليميت ديال هاد البولينوم، هذا سيت ان بولينوم. باش كنعرفوا البولينوم كاين فيه دي بويسونس دو اكس و لي كويفيسيون معاهم. هذا سيت ان كويفيسيون موان 5، سيت ان كويفيسيون بلس 1، سيت ان كويفيسيون باسكو ici il y a x à la puissance 0، 1 fois x à la puissance 0. كنعرفوه بهكا، بهذا الشكل. a indice 3 x à la puissance 3، indice de x à la puissance 2, on remarque qu'il y a des puissances de x. Ici, le polynôme est ordonné, هذا مرتب، بعد الآخر ما كيكونش مرتب، وغنشوفو إن شاء الله في التمارين. نتوما خصكم ترتبوه. كيفاش كنلقاو لا ليميت ديالو هاد البولينوم؟ ساهل القضية ديالو. lorsque x tend vers plus l'infini، خص يكون x tend vers plus l'infini، ولا moins l'infini، x tend vers moins l'infini. هنا x tend vers plus l'infini. كيفاش كنديرو ليه؟ كناخدو لو تيرم دو بلو هو دوغري. لو تيرم دو بلو هو دوغري ديال هاد البولينوم هو هذا. علاش كيتسمى دو بلو هو دوغري؟ لأن x على بيسونس 3 هذا صار من x على بيسونس، صار من x على بيسونس 3. إذا كناخدو دو بلو هو دوغري، لو تيرم دو بلو هو دوغري. إذا كنحطوه ليميت ديال البولينوم إيكال ليميت ديال لو تيرم دو بلو هو دوغري. هذا دو ما كيتغيرش، كنجيبوه لهنا. ليميت ديال x à la puissance 3 lorsque x tend vers plus l'infini هو plus l'infini. علاش؟ لأن ليميت de x à la puissance n lorsque x tend vers plus l'infini هو plus l'infini كيف ما كان هاد n. يكون بار ولا امبار، المهم يكون انتي ناتورال، ينتمي إلى grand n. 1 2 3 4 5 6 etc. Il ne peut pas être négatif ou fractionnaire ou irrationnel bien sûr. donc نعاودو إلا كان عندنا البولينوم وبغينا نقلبو ليه on veut calculer sa limite، كنشوفو لو تيرم دو بلو دوغري ديال هذاك البولينوم. كان نحسبو نقول الليميت ديال هاد بلو التيرم دو بلو دوغري. إلا كان معاه شي حاجة اللي مكتغيرش كنجيبوها هنا باش نسميتو حتى تدربوا. المهم الآن خصكم ديرو هكا. دابا هذا قلنا x à la puissance n lorsque x tend vers plus l'infini égale à plus l'infini. ضربناه في جوج 2 سي بوزيتيف، ما كيغيرش لو سيني. مزيان. نمروا للتمرين الثاني. هو هذا. هل هذا اسكو سي ان بولينوم cette expression؟ oui, c'est un polynôme parce que il s'agit de des puissances de x à la puissance 4, x à la puissance 2, x à la puissance 1. هذا x à la puissance 1. وهنا x à la puissance 0. 8 fois x à la puissance 0. On a dit que pour calculer la limite d'un polynôme, on cherche le terme de plus haut degré. Le terme de plus haut degré هو هذا. إذا كنجيو نحطوه. كنقولوا car moins كذا est le terme de plus haut degré du polynôme. كتبوا هذه وقلوا عليها. إذا نجيبو هذا هنا لأن ما كيتغيرش. قلنا قبيلة ليميت ديال x à la puissance n lorsque x tend vers plus l'infini est égal à plus l'infini. plus l'infini هذا الليميت هو plus l'infini fois moins كيولي moins l'infini، وهذا اللي غير ليه لو سيني. مفهوم؟ إذا الفرق اللي كاين هنا بين الاول والثاني هو ان خصكم تعرفوا بان هذا واخا يكون معاه هذا كويفيسيون، واخا يكون معاه غاسين كاغي، غير اكس ما يكونش في غاسين كاغي. ثانيا ملي كنضربوا بلس لانفيني ولا موان لانفيني في واحد العدد كنشوفوا واش كيتغير لو سين ولا لا. متفقين؟ l'exercice 3. مزيان. ça c'est un polynôme. علاش؟ لأن كاين البيسونس دو إكس. ولكن اسكو مرتب؟ لا ما مرتبش.
علاش؟ لان هذا كاين اللي كبير منه اكس بيسونس 4 هو هذاك اللي اكس بيسونس 5. اذا ردوا البال، راه ما يقدروا ما يعطيوهمش مرتب، يقول لا يقدر يعطيوه مرتب باغ كرواسون، يعني الصغير هنا والكبير الفوق، ولا يخلطوهم بحال هنا. لان انا علاش كنقلب كيسكو جو في شيرشي لو تيرم دو بلو دوغري، واش هذا هو لو تيرم دو بلو دوغري؟ لا، كاين كبر منه. اذا هذا هو التيرم دو بلو دوغري. كنكتبو ليميت دو هذا، نقدر نجيبو هنا ليميت ديال هذا لوغسكو اكس تون فيغ مو لانفيني ايكال مو لانفيني. علاش؟ لان اكس ليميت دو اكس على بيسونس ان lorsque x tend vers moins l'infini et n impair égale moins l'infini. impair معناه ما معنى impair؟ 1 3 5 7 9. لان ملي كنشوفو هنا دابا هذا عندنا x tend vers moins l'infini limite de x à la puissance هذا اش يكون impair donc moins l'infini. moins l'infini هذا بوزيتيف ما كيغيرش الاخر ديالو، مفهوم؟ اذا هذا قاعده نحفظوها ونعقلوا عليها. نمروا للرابع. هل هذا ستان بولينوم؟ لا، ماشي بولينوم، كاين شي حاجه اللي داخل. هذا ماشي ما واخا لا بيسونس دو اكس ولكن لتحت، سي سو دونوميناتور. vous êtes d'accord؟ ici c'est un polynôme parce que on a ici un tiers de fois x à la puissance 4. متفقين؟ حنتير فوالا. اذا هذا خصنا نجيب له هادو لهنا وهذا هنا باش يولي عندنا بولينوم. اذا هنا دابا عندنا واحد البولينوم بلس واحد العدد اخر، واحد ليكسبريسيون اخرى. متفقين؟ اذا غنشوفوا الليميت ديال هذا من بعد الليميت ديال هذا. الليميت ديال هذا قلنا سيت ان بولينوم، دونك كنقلبوا على سميتو الليميت ديال لو تيرم دو بلو دوغري. شفتوا بان هذا اصبح هكا. علاش؟ لان كاين عندنا واحد القاعده اللي درتو في سميتو في الاخر اللي عندنا ا سور بي، نقدر نكتبوه ا فوا 1 سور بي. متفقين؟ ا سور بي ايغال ا فوا 1 سور بي. مفهوم؟ اذا ان تيغ هذا اكس على بيسونس كي داير هذا 4 بار. اذا غيولي عندنا الليميت ديال هذا هو بلس لانفيني، انا كنقولوا ملي كيكون بار وهذا اكس تون فيغ مو لانفيني هذا كيولي بلس لانفيني. متفقين؟ مي لو كان ان بار غيكون موان، وهذا بوزيتيف ما كيغيرش لو سيني. هذا اش يكون؟ هذا سيت اون كونستونت ما كتغيرش، 9 كتبقى 9. كان هنا اكس ولا شي حاجه اخرى. ملي كيكون عندنا اون كونستونت سور اون بويسونس دو اكس دائما الليميت ديالو هو صفر الا كان اكس تون فيغ مو لانفيني ولا تون فيغ بلس لانفيني. هذا عقلوا عليه. ها هو كونستونت سور اكس على بويسونس ان تون فيغ بلس لانفيني زيرو، تون فيغ مو لانفيني زيرو. ما كنداوهاش في ان كي داير pour tout entier naturel n. Pour tout entier naturel n d'une constante sur x à la puissance n, x tend vers moins l'infini ou x tend vers plus l'infini هو ايش؟ هو زيرو. اذا هنا هذا زيرو. اذا ما هو الليميت ديال هذا؟ الليميت ديال هذا هو الليميت ديال هذا بلس الليميت ديال هذا بلس لانفيني وهذا زيرو، دونك كل شيء هو بلس لانفيني. متفقين؟ المره الاخير ان شاء الله. ها هو هذا سي لو برودوي. اسكو سي ان بولينوم؟ نعم. اسكو سي ان بولينوم؟ نعم. ما نقولوش سميتو. متفقين؟ هذا سي ان بولينوم. نقدروا نضربوه نديروا لو برودوي، اون بو فير لو برودوي مي سي اون بيرت دو طون. كتغير سميتو. كنعرفوا بان الليميت ديال الليميت دان برودوي سي لو برودوي دي ليميت. الا عندنا الليميت ديال هذا البرودوي هذا يساوي ماذا؟ يتيغال كوا؟ يتيغال ا لو برودوي دي ليميت، c'est-à-dire la limite ديال هذا فوا الليميت ديال هذا. اذا غنقلبوا على الليميت ديال هذا ثم الليميت ديال هذا. هذا قلنا بانه سي ان بولينوم. اذا لو تيرم دو بلو دوغري هو هذا. كنديو موان هنا. قلنا بان اكس تون فيغ مو لانفيني هذا بير دونك بلس لانفيني. وشكون اللي جابو؟ هذا موان. اذا بالنسبه لهذا دابا اكس
moins l'infini, عندنا هذا moins l'infini وهذا moins l'infini par produit, moins l'infini fois moins l'infini, c'est plus l'infini. Moins fois moins,